السلام عليكم شباب، هذا نقدم على قطعة، على راتب عاطلي مال منحة. هنا هذه سامي كلها هنا لقيتها. هذا عواد راشد. هذه سامي مال منحة والعاطلي مال القطع هذه. يلا عندنا فرش باكر المقلع مال هاي شوف هاي الاضبارات مالها تكون. هاي شوف. هاي تعال انت زورينا. يريد اسمه يلقى هنا، هاي مقع ماي. شربين الماي. هاك هاك هاي خالتك. هاي صورتها هم. والله.